والصحفيه نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، حقنا سناخذه باذن الله عز وجل، والقناة سناخذ حقنا باذن الله، وما نخاف غير من الله الواحد القهار. هذا ظلم يعني. ومش راح نفشلوا، تقول الامام يفشل والله ابدا، ونبلوكم بالشر والخير فتنة والينا ترجعون. اساس تاعنا بربي صحيح. اي جرأة باش تجي في جامع ويوم الجمعة وعندك العالم كله يتفرج فيك وتقول كلمة كيما هذه، مش سهلة، والله ما سهلة. يقين يقين، راني متيقن من نفسي يا أحبة الرسول. واش راني نقول؟ وهو أول مرة توقع لنا مع إنسان، عاونا الناس وخدمنا مع الناس. جمال، جمال، أخ جمال، جيب لي ذاك ال registre تاع العمل هذا، جيب. شفتوا يا جماعة دور اللي يدير الخير الجزاء تاعو. ايوه خلاص. طيب يا جماعة الحمد لله. الان راكم تشوفوا يا جماعة، راكم تشوفوا رانا نديروا الخير واش راهم يواجهونا فيه. اذا يا جماعة من اليوم فصاعدا هذا العمل الخيري راه موقف عندي. بقات العملية هذه، القضية هذه اتابعها للمتابعة.